مرحبا اصدقائي، وياكم حارثي المهندس. رجعنا اليوم وياكم بعرض مميز في منتصف الطبيعة والاماكن الخضراء، وحتى نشوف هنا البط واقف يمنا بالنهر. الشقة اللي عندنا اليوم هي في مكان استثنائي على نهر الدمشاي، النهر اللي يتكون من ذوبان الثلوج في الجبال اللي تكون خلف مدينة ألانيا وتنزل مباشرة الى البحر. الشقة مالتنا هي غرفتين وصالون، حمامين، بالكونين، وبالكون واحد يعتبر سطح، مؤثثة بشكل راقي جدا، في مجمع، فيه خدمات، فيه مسبح، كذلك فيه سكيورتي، ايضا فيه جراج للسيارات، وفيه اماكن للشواء مباشرة على النهر، واللي هي احلى شيء. طبعا الشقة مالتنا تقع في منطقة كاستل على بعد 1500 متر من البحر، على بعد 7 كيلومتر من سنتر مدينة ألانيا. منطقة هادئة جدا، الناس اللي يحبون الهدوء ويحبون الأماكن الخضراء راح تعجبهم هذه الشقة، خصوصا في فترة الصيف، إلا أنه هنا الأجواء تكون باردة، تجي نسمات باردة من النهر. طبعا راح نفوت هسه نشوف الشقة ونشوف كل التفاصيل الخاصة بها. أنا متأكد راح يعجبكم العرض، ابقوا ويانا في هذا الفيديو. هذا البناء مالتنا طبعا هنا عندنا جراج ايضا للسيارات مغلق، وهذا هو المدخل مال البناء مثل ما نشوف امامنا. هذا الريسبشن، وايضا هذا المصعد اللي ياخذنا مباشرة للشقة مالتنا. وهذا امامكم المسبح الخاص في المجمع، وايضا الحدائق. الشقة مالتنا في الطابق الثالث، اللي هو طابق ثاني في البناء، طابق ثاني في المصعد، لكن هو طابق ثالث. هذيك الشقة مالتنا. وهنا هذا المكان اللطيف جدا، واحلى شيء في هذه المجمع هو القعدة على هذا النهر. هذه مكانة خاصة فيكم. هذا المكان مثل ما نشوف هنا منطقة الشواء، يعني احلى شيء واحد يقعد هنا يشوي ويستمتع بهذه الطبيعة والهدوء مثل ما نشوف امامنا. وحتى هنا بامكانكم تنزلون ولاحظوا المي قد صافي. هذا المي ينزل مباشرة من الجبل، وحتى يوجد اسماك صغيرة اذا تلاحظون. فهذا احلى شيء في هذا المجمع، وهذا هو المجمع امامنا مثل ما شفنا. راح نفوت نشوف الشقة والتفاصيل، خليكم ويانا في هذا الفيديو. هذا امامكم المدخل مال الشقة مثل ما نشوف. طبعا مساحتها بحدود 120 متر، فيها بالكون كبير جدا، صراحة فيها بالكونات اثنين. راح نشوف التقسيم مالتها. التقسيم هو غرفة النوم الرئيسية مع غرفة النوم الثانية، وهناك عندنا الصالون، المطبخ الامريكي، حمام. هذا كوليدور، شقة نظيفة جدا، واسعة. هاي غرفة النوم الأولى، وأيضا فيها حمام، هذا الحمام مالتها. وأيضا فيها بالكون مثل ما نشوف البالكون، إطلالة على الطبيعة، والمكان هنا هادئ جدا. وأيضا هذه عندنا غرفة النوم الثانية. هذه غرفة النوم الثانية، غرفة نوم الأطفال، أيضا كبيرة، حاطين فيها 3 أسرة تقدرون تشيلون سرير، وكذلك فيها خزانة مال الملابس، وأيضا إطلالة على الطبيعة. وأيضا عندنا هنا هذا هو الحمام الرئيسي، جهاز الغسالة ماركة سيمنز، تواليت، مغسلة، الجهاز السخان، والشاور بمساحة كبيرة. وهنا عندنا الصالون، وأحلى شيء فيها هي المناظر الخضراء الصراحة. هنا عندنا هذا المطبخ الأمريكي، كل الأجهزة ماركة سيمنز، يعني شيء ممتاز. وهذه هي غرفة الجلوس، وهذه هنا كلها كهربائية مثل ما نشوف أمامنا. الأباجورات تنزل، اللي مثلا ما يريد الشمس، ما يحب الشمس. وأحلى شيء فيها هو أن هذا هو كأنه سطح، لأنه ماكو فوقاكم ناس، وكبير جدا مثل ما نشوف. تقدرون إذا تحبون تسوون فيه مظلة مثل ما نشوف أمامنا على المسبح، ومباشرة على نهر الدمشاي، واحد من أفرع نهر الدمشاي. يعني هذا بالصيف تكون الهواء يكون نقي، يكون لطيف، لأنه النهر تجي من عنده نسمات باردة. هنا طبعا راح يكون الطريق السريع اللي راح يفتح
هذا يأخذنا مباشرة إلى سنتر مدينة ألانيا، والجهة الثانية يأخذنا إلى مرسين وإلى محمود لار والجهة الثانية. هذه هي الشقة، مساحة بحدود 120 متر وأكثر حتى من 120 متر إذا نحسب السطح. ومثل ما نشوف هذا يعتبر سطح حتى مو بالكون، لأنه ما فوقاكم أحد، تقدرون هنا إذا تحبون تسوون مظلة. واللي يحب الطبيعة، يعني اللي يحب هذه الأجواء الهادئة، راح ينعجب جدا بهذا المكان.